بيجوش يعني اجي وسط الاعضاء. اول حاجه بقول لاولادنا انتوا ابطال، انتوا لعبتوا في ظروف مش صعبه لما اراه في حياتي. وبقول للمنظمين، انا قلت احمد مجاهد الكلام ده اللي هو مدير البطوله، انتوا عايزين تبوظوا البطوله سهل جدا تبوظ. النهارده بدايه تبوظ البطوله. السعوديه صرفت واستضافت ورحبت واكرمت. أسوأ ما في البطولة النهارده مش عشان الزمالك، ما هو قبل كده اشتكوا البنا بتاعنا الحكم بتاعنا، يعني مش عشان الزمالك. أسوأ ما في البطولة هذا الحكم ومساعدينه اللي من أول دقيقة جاي عايز يقتل حد، يقتل مش يطرق، يقتل. ما اعرفش جنسيته ايه، ايا كان جنسيته، انما هو بني ادم مقرف والمفروض ما يكملش البطولة. وانا ما كنتش هكمل النهارده الماتش، بس احتراما للسعوديه وشعب السعوديه قلنا طيب الهلال ترجع، كانوا هيطلعوا لان واحد جاي يفتري. بصرف النظر هنتكلم دلوقتي عن ضربه الجزاء. اول حاجه دي جايه في بطن اللاعب بتاع الشباب وراح ترضى من بطنه في كوع محمد عبد الغني. تمام، محمد عبد الغني ما هو من ظهره، محمد عبد الغني كان مد وشه. القصه كلها بعد يعني بعد خط الكورنر بره، يعني هم الاثنين ضربوا بعض بره في الحته دي، وديهم الاسم بره خالص. فهذا الحكم ما غير ضرب الولاد، بقول لك بسال الاول، عايز اقول لعمر السيسي ان ده نادي تاني، ده مش نادي زمالك. في فرق بتاع في اي نادي، في تعمل كده وتعمل كده، ما احنا مش فده مش نادي، وده ممكن يكون بيؤدي توتر زملائك وياخد ناس مالهاش علاقه باللي انت عمال تاخد انذارات، وده اللي حصل. نرجع بقى هذا الحكم المقرف. انا قلت لهم دلوقتي اعملوا جهاز رسمي على نتيجه. ليه؟ احترامي في نادي الشباب ربنا يكسب عليك. بس انا الموضوع التاني بقى، لو سيف مضروب قبل كده ويقولوا مضروب قبل عادي، يعني مضروب عادي مش مشكله عنده، يعني الزمان في ضربات جزاء. المقرف الثاني بقى المذيع، قال انت بتذيع ماتش احنا ما شفناهوش، مارد ايه شباب، مارد ايه ويلا. اول حاجه انك انت المفروض دي بلدك، المفروض تبقى انسان محترم. انا مش بقول لك جامل الزمالك، انا بقول لك خليك محترم ومحترم. تمام، والزمالك لا حول له ولا قوه الا بالله، والزمالك مات ماشي، ولا المارد ومش عارف مين يلا يا شباب، لا ده مش من حقك. لانه في فرق بين بطوله عربيه حضرتك جابوك علشان تعلق عليها المرتب، حضرتك سعودي كويتي جزائري مصري، المفروض وانت بتعلق تبقى محايد. انما انا اقول يا رب والله انا نقلت، قلت يمكن في ماتش تاني غير الماتش اللي انا شايفه، بس ده زيزو وده شيكابالا نفس لعبتنا، والتاني عمال يخرف ويا شباب يا ابطال. هو السؤال بقى اللي عايز اساله، هو مقياس حضرتك ايه؟ يعني مقياس ازاي؟ يعني في مثلا ودي كام سنتي بالنسبه مقياسك ايه؟ مقياسي عشان اقول ده فريق جامد كان عالي وراكب، كم كوره صدها صبح صح ولا واحده؟ كم كوره جت في العارضه ولا واحده؟ مش كده؟ ثانيه واحده ولا واحده. طيب كم مره وصلوا الجون وفنشوا الكوره ولا واحده؟ طب خد بقى التاني الزمالك بقى، زيزو في العرض، سيف انضرب في منطقه الجزاء، كورة شيكابالا مفتوح. لا يعني حضرتك بتيجي تذيع هي تلبس نظاره اسمها نظاره الاحترام اللي ما اشوفش خليتك تاني. انت اسأت للدولة السعودية والشعب السعودي على مصر للاسف. انا مش هقول لك بقى المذيع اللي قبلك الماتش اللي فات، انا ما يعنينيش انه كان بيتكلم عن الزمالك كويس، لكن يعني كان محترم وادى
فريق تونس حقه وده فريق الزمالك. انما انت عمال تفعص بالجزمه على فريق الزمالك وعمال تعلي في الشباب. هو الشباب يعني يا اخي احنا ضيوف عندك ايه؟ طب ما احنا اسهل حاجه يا عم شكرا احنا بره. والفريق اعتقد الترجي اعترض عليه. الترجي على ما اعتقد يعني. الترجي مش هو ده اللي اعترض بره. وصفاقسي اعترض بره. وشباب الوجدان الجزائري بره. هتلاقي نفسك لوحدك يا ابني. عيب. ده اسمه تنافس. وتنافس شريف. انا مش زعلان ان الولاد اتغلبوا لكن زعلان انهم انتبهوا. عندنا الابطال ما تتهزوش. العالم كله اتفرج على المهزله النهارده بتاعت هذا الحكم وهنشوف هيعملوا ايه في الاحتجاج اللي احنا عاملينه. انت بتقدمه تقريبا خلال 24 ساعه وهاتوا حكام العالم اتفرج على الكوره. لو الكوره دي فيها الشده وخالد يا مجدور تاني لان كده قلت لا ما لها وعليها ما عليها ويعمل حتى ازق فيك عشان تطلع عشان تقول لي لا ما عليها يعني ايه لا وعليها ايه يا عم الكوره مالهاش الله اقسم بالله ما ليها علاقه بمباراه الجمهور خالص. والحكم ده كان ممكن يبوظ الماتش بالخناقه اللي بين ولادنا واولاد فريق الشباب ولا الشباب محتاج ده ولا فاحنا عايز اقول لاولادنا انتوا عندكم ماتش مهم يوم يوم 3 ان شاء الله الخميس طبعا فريق قوي بس عايزين حكام ومعلقين انتوا بتشوهوا حاجه جميله اتعملت في السعوديه. انتوا عملتوا زي مؤتمر القمه بالظبط. عملتوا قمه رياضيه عملتوا قمه رياضيه عيب مذيع زي ده يشوهها الحكم عارفين عمال يتخانق عايز يخبط ومع الله يقول لك بص الشوط الاولاني الزمالك اتدغدغ العيال اتدغدغت في المباراه ف احنا بنساند الولاد محدش يلوم على اولادنا هيلوم عليه في ايه؟ الراجل ده زي الفل الراجل راكب الماتش بصراحه هو راكب الماتش في الحقيقه لكن مركوب بقى عند المذيع للاسف. بقول اولا البطوله دي بس من الاسم بالتاكيد سمو الامير محمد لا بقى احترم ده انتوا النهارده شغلتوا والله شغل الزمالك لو غير واحد هي ايه المشكله؟ مفيش مشكله بس هتغلب بشرف في حاجه وانا اخلص من بنا وعاشور ومحمد عادل والشله اللي هنا اروح الاقي الراجل ده اللي موجود هناك واخلص من الواد اللي اسمه الكوانيني اخش في الراجل بتاع النهارده ايه ده؟ ايه ده بجد؟ كملوا ولاد البطوله كنت النهارده وانا كلمت احمد تمام عايزين حقق في لجنه منظمه البطوله فيها حكام يتفرجوا على الماتش ليه؟ لان ضربه الجزاء دي غيرت سير المباراه ونتيجتها ما غيرتش غيرت ما دام غيرت يبقى انا بالحق ده يا اما تلغي الهدف اللي حقك واجب عليك يا اما تعيد المباراه ده سبحان الله ربنا وعدنا قلنا يا رب ده ولا على فكره اللي قاعد يقول لك اصل من ستانلي غير مش عارف انت بتهين النادي عندك برضه المسؤول ده ضيف عندك فريق تونسي محترم وبلد محترمه شاء اولا في السعوديه عدد كبير من التوانسه شغالين هناك زي المصريين. انت لما تقول الكلام ده انت بتقلل برضه من مين؟ من اتحاد المسؤولين فريق تونسي. فانا اتمنى ان اللجنه المنظمه تتفرج وتشوف المسخره واتمنى المسؤولين عن الاعلام السعودي يعيدوا سماع الافندي ده قاله
سائل الاعلام السعودي كله ده اعلام، انا عارف اعلام محترم جدا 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 جدا، انما ده النهارده كان نقطه سوداء كده طبعا. ان شاء الله ربنا يسعدك ان شاء الله. سيادة المستشار رسالتك اللي هتتكلم فيها اللاعبين قبل المباراه الجايه ان شاء الله. اولا رساله الجمهور كانوا النهارده موجودين، كانوا الماتش اللي فات كله مع الحزن مفيش دعوه بالملعب، مفيش حديث وقعدوا يسووا كده بالكويت، هم عايزين يتضربوا النهارده كان منتهى الاحترام، جمهور محترم جدا، شباب زي الفل وكبار وستات واطفال، حاجه رفض. فلا بنشكر الجمهور ونقول له انا عايز الماتش اللي جاي قد اللي راح النهارده والماتش اللي فات 10 مرات. نادي مصر نادي كبير بيكسر يعني مع عمرو السيسي في الشوط الاولاني قبل ما يطلع بسأل سؤال، هو كان ماسك اسمه ايه وجابوا حاجه كده ولا قال لك اكتر واحد بنيجا بنيجا برضه ما عملش حاجه، جاب الجول ضربه جزاء مش كده؟ ولا جاب ايه؟ يعني جاب ده الجول جابه منين؟ يبقى هو يعني برضه واحد يمسك رونالدو يقعد وبرقبته الطويله الجميله دي واخد بالك، بس ما تدلوش واحد قصير عشان رونالدو بتاعك طبعا ورقبته طويله كده تمام. كل الفريق النهارده كله كان ممتاز كله. الشوط الثاني ده الشباب كان فين؟ بيقول لك يعني انت عمال تيجي بيقول لك يلا يا سلام يا شباب يا الكوره جت في العارضه بتاعت زيزو، يقول لك شفت بقى حظنا، شفت الكوره اللي جت في العارضه بتاع الشباب عامل ايه؟ زيزو هو اللي جابها. ده رسالتي للجمهور والدعم والملايين بقى اللي ورا برضه ما يزعلوش، احنا كلنا زعلانين قرفانين لان الفرق انك تزعل وتزعل. قالوا ليه؟ لان اللي حصل ده لا يصح وجود في البلد محترم. ودي حكى الحلقات دي كاره تقريبا، كرهنا والله. يعني الواد مسلوسي في نص الملعب كوره عبيطه يعني ما كانش مسلوسي مثلا في منطقه الجزاء راح مديله ايه؟ انذار، وشيكابالا انذار، وزيزو انذار، ووالدتي الله يرحمها راح مديها انذار، وابويا عرف انه مات راح مديله انذار. في ايه يا ابني؟ في ايه مالك هيجي علينا ليه كده؟ ايه ده؟ ومين اختارك اصلا؟ كلنا ورا الفريق ان شاء الله باذن الله تقدروا تكسبوا باذن الله ان شاء الله. وبعدين ما تعرفش النهارده النصر يعمل ايه معاه ولا اتحاد المنستيرلي هيعمل